المهم انا درت واحد ال projet اللي عرفوا بزاف الناس، واحد ال projet اسيدي، هذا ال projet درتو صافي بان، سولت الناس، projet واعر، غتدخل 10 في الليله، غتدخل 15، غتدخل 8. المهم كعارف بنادم كيبقى ينفخلك في الفويخرات وهذا. صافي قلت غنديرو projet اللي صافي تيبان لك مشاكل. كان عندي مشاكل خصني نحلهم ماديا، قلت غندير هذا ال projet باش نحل ماديا، صدق شحال داير مشكل بمشكل. المهم هذا ال projet سيدي للاسف فيه الحرام. نجيكم من الاخر، راه الناس بزاف عارفينه. ديك الساعة صافي بديت، ما كان عندي فين نرجع اللور، فهمتي؟ ما قدرتش نرجع اللور. كنت نقول ديما غادي نخلص غير الواحد الديون عليا ونحبس هذا الشيء. المهم تخربيق، خربقت خربقت ديال بصح. Bien sûr درت ال projet، كنت جامع واحد الامانة حطيتها كاملة باش نكمل كاي مستثمر باقي الله بادي، عطيت الشيكات الناس. Donc هذا ال projet رول لي الحياة ديالي. علاش؟ حيت فيه الحرام. الحرام ما عطانيش. كاين اللي تيعطي الحرام، الله يسهل عليه، الله يعاونو، انا ما عطانيش الحرام. واللي بغيت نشرح لكم واللي بغيت العبرة من هذا الفيديو كاملة هو انني انا من نهار درت ذاك ال projet، قسما بالله والله فوق مني، ما عمري ربحت درهم منه. واخا كان الفلوس، كانت الفلوس، الفلوس كحلة كنقول لك، كانت الفلوس كندخل، ولكن ما عمري انا دخلت على راسي درهم. يعني يلا كتشدها كتفرقها على الناس وكتبقى ديما في واحد الدوامة ديال الكريديات، دوامه ديال الشيكات، مشاكل كبار اللي غنخرج منهم. اللي من هاد الفيديو نيت كاين بزاف ناس غيشوفوه، عاطي شيكات باش نكمل les fournisseurs لهذا لهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للأسف حمزة الفيلالي تشد هذا الصباح بخصوص الشكايات اللي كانوا ضده ديال الشيكات. هذه المدة كاملة كان كيحاول ما أمكن أنه يحيد الكريديات اللي عليه، وبالفعل رد بزاف ديال الناس فلوسها، حيد عليه بزاف ديال الشيكات. كاين الناس اللي عطاها matériel ورد ليها فلوسها بفضل بزاف بزاف ديال الاشخاص اللي كنعرفهم واحد بواحد، كل واحد بالاسم ديالو. فكنقول لكم شكرا لكم، الله يجازيكم بخير. وقفوا وقفة رجل واحد لأنهم كيعرفوا بأن حمزة الفيلالي إنسان طيب والله يعمرها دار، وماشي ديال هذا الشيء، وماشي من عويدو أنه يدخل على شي حاجة ولا شي projet بحال هذا الشيء اللي دار. حتى هو غلط وعرف اشنو دار واعترف بالغلط ديالو، راه خرج دار فيديو كيف ما شفتوا. ولكن بقاو شي شيكات اللي دايرين عليه ال recherche اللي بسببهم تشد. فكنطلب من اي واحد سواء كيعرفوا ولا ما كيعرفوش انه يدعي معاه، يفك الله الاسر ديالو ويرجع لبنياته ويرجع للام ديالو ويرجع للعائلة ديالو، لانه انسان انا كنعرفه شخصيا، كنعتبره خويا الصغير، انسان الداخل ديالو زوين وقلبه ابيض ونقي. فكنطلب من الله انه يتجاوز هذه المحنة هذه. وش غادي نقول لكم؟ شكرا، شكرا لكل واحد غادي يدعي معاه. هادشي اللي غنقول لكم.